رسالة واحدة لو تم الانتباه لها ربما كانت ستمنع أكبر كارثة بحرية في التاريخ. في ليلة 14 أبريل 1912 كانت سفينة RMS تايتانيك تبحر بسرعة في المحيط الأطلسي. فجأة وصل تحذير إلى سلك عاجل يقول: احذروا، هناك جبال جليدية ضخمة في الطريق. لكن المفاجأة أن مشغل اللاسلكي كان مشغولا بإرسال رسائل الركاب فتجاهل التحذير. بعد ساعات قليلة فقط اصطدمت السفينة بجبل جليدي ضخم، وبدأت أشهر سفينة في العالم بالغرق في كارثة تايتانيك سينكينج. في تلك الليلة فقد أكثر من 1500 شخص حياتهم، والسؤال المرعب: ماذا لو تم قراءة تلك الرسالة في وقتها؟